ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي يكون التجربة على الجهاز الجديد اللي ان شاء الله سيستعمل على نقل الاعضاء لانهاء كل المشاكل باذن الله تعالى اللي عنده اي علاقة بالرفض المناعي ضد اي عضو جديد، سواء كان كلى او كلوه جديدة او لا كبد او قلب ان شاء الله تعالى. فاليوم يوم الفصل ان شاء الله، النصر من عند الله عز وجل قريب، وبقوة الله عز وجل وبجلاله ان شاء الله. الله عز وجل غادي يكون معنا في كل لحظة وغادي ينصرنا في هذه المهمة هذه، ويوم كبير، وان شاء الله هذه غادي تكون نصره لجميع الامة اليوم ان شاء الله.